فراسو، فراسو حبيبي. baby أنا بدي أطلع لعند هنادي، بدك شي مني قبل ما أطلع؟ سلامتك حبيبي، سلامتك. لك يا عيني عليكي يا ميوش، والله ليطير عقله لما يفيق ويلاقي الهدية حده، كتير رح ينبسط منك. الله يسمع منك يا هنادي. بتعرفي اليوم ما رضيت تروح على المدرسة مشان ما انعجق بالطلاب. قلت كيف رح تكون ردة فعله؟ رح ينبسط مو؟ لك رح يطير عقله، هاد غير الدلال اللي رح يدللك اياه، والله ليشيلك على راسه من فوق. لك مين اليوم صاحح له يفيق يلاقي مرته حاطط له هدية وكاتبت له عليها صباح جميل؟ ما عم صدق غير ليفيق لحتى اعرف شو ردة فعله. بتعرفي شو؟ أنا تأخرت، لازم أقوم. لك خليكي، وين رايحة؟ بكون لسه نايم لهلا. لك فراس وبعرفه هي وقت فاقته. يا رب تزبط الخطة وتتغير معاملته معي. لك يا رب تزبط خطتك يا ميوش وتجيبي لي الحلوان لإلي. خلص لك أحلى حلوان، بس ادعي لي. إن شاء الله يا رب. يلا معناته أنا بخبرك شو رح بيصير معي، ماشي؟ الله معك حبيبة قلبي. يلا bye. Bye. ايه شو هالنشاط يا baby، وعم تشرب قهوة كمان؟ صباحو، شو ما رحتي على المدرسة؟ Baby شبع، وقلت لك طالعة لعند هنادي اشرب قهوة، يعني ماني رايحة على المدرسة. إيه ما انتبهت، اخذني النوم. المهم هلا زبطي لي الحمام، بدي اتحمم وروح على شغلي. ايوه. ايه حبيبي سؤال، ايه ما شفت لك هيك شي حد راسك، حد التخت؟ ايه صح، في كيس هدايا شفته، انت نسيانتيه يعني؟ مو هذا تبع الطالبة صباح جميل كاتبتي لها يمكن. حبيبتي الله يرضى عليكي، هدول الطلاب الشطار لازم انت تهتمي فيهم، بكره خدي لها اياه، بتكون ناطرة. ما حلوة. قلت لي طالبة صباح جميل؟ ايه. لك إلهي برصب من هالعيشة وبرتاح، لك إلهي بموت وبرتاح منك، عليك وعلى صباح وعلى جميل وعلى الرومانسية تبعك. لا شو صار لها هي؟ ليش هيك تحولت؟ معناتها هي صباح جميل، هي طالبة كسلانة، مشان هيك انزعجت. الحق عليكي يا آنسة، هي طالبة لازم تهتمي فيها حتى لو كانت كسلانة، انتو آنسات عم تخرجوا أجيال. قال صباح جميل قال.